كلنا تعودنا على أنماط وطرق دراسية منذ الصغر، منها السمعي والمرئي أو حتى كتابة الشيء وتكراره أكتر من مرة. لكن عمرنا ما سألنا نفسنا، هل الطرق دي فعلا جيدة؟ وهل اللي كان بيطلع الأول على الجامعة أو المدرسة كان بيذاكر بالطرق ديت؟ زمان وأنا في الجامعة كنت بستغرب الأول على الجامعة ده بيطلع الأول على الجامعة إزاي؟ مع إنه كان بيشتغل وكان حرفيا وقته ضيق جدا. زمان أكتر بقى أيام المرحلة الثانوية كان معانا طالب اسمه أحمد، حتى فاكر اسمه لحد دلوقتي. الطالب ده كان حرفيا مش بيذاكر أي حاجة إطلاقا، كان كل وقته في الرياضة والكورة لأنه كان بيشارك في نادي وكده. بس مع كل ده كان بيطلع الأول. كان بيطلع الأول إزاي؟ الإحساس ده بس عايز فضل معايا لغاية ما دخلت كلية التدريس وبقيت مدرس. وهنا طبعا يا صديقي العزيز انت بيجيلك سؤال منطقي، طب يا احمد ايه علاقة الطالب اللي كان في الجامعة بالطالب اللي كان في ثالث ثانوي بان انت خلصت كلية التدريس؟ ايه علاقة ده كله ببعض؟ في دراسة اجريت قسم المشتركون فيها الى مجموعتين، مجموعة A ومجموعة B. طلب من مجموعة A او عرفوهم ان هم عندهم اختبار بعد مدة زمنية، والمجموعة B قالوا لهم انت لازم تذاكروا المجموعة A علشان الاختبار دوت. فبدأت التجربة وبدأت المجموعة B تذاكر المجموعة A. لما جه وقت الاختبار القائمين على الاختبار قالوا للمجموعتين انتوا الاثنين هتمتحنوا، مش فقط المجموعة اللي هتمتحن. النتيجة كانت غير متوقعة، النتيجة كانت صادمة. النتيجة صديقي العزيز هي ان المجموعة B اللي هي ما كانتش بتذاكر عشان الاختبار كانت بتذاكر المجموعة A، جابوا نتائج احسن بكتير من المجموعة A اللي هم كانوا بيذاكروا عشان الاختبار. في الفيديو ده ان شاء الله هكشف لك ليه الاول طلع اول وليه الاخير طلع اخير. اوفر صح؟ في الفيديو ده ان شاء الله هقول لك اسهل واسرع طريقة لتعلم اي شيء مهما كان. من يريد تعلم اي شيء يعلمه. فالطالب الاول على الجامعة اللي كان بيطلع الاول على الجامعة اني كان وقته ضيق جدا وكان بيشتغل، بس لما عرفت كان بيشتغل ايه فهمت السبب. كان بيشتغل مدرس، كان بيدرس لطلاب في المراحل الثانوية والاعدادية والابتدائية. الطالب اللي كان في المرحلة الثانوية مع انه كان رياضي وكان ما عندوش وقت فعلا للمذاكره وعمره ما ذاكر، بس كان بيعمل حاجه حلوه جدا. كان اي حد من الطلاب يحتاج شرح لاي درس كان مش بيأثر معاه، كان طالب خير اللي بيحتاج اي مساعده في اي درس بيقعد حتى لو هو مش فاهم الدرس يقعد يذاكره ويشرحه له لله كده. بدأ التأليف في سن 30 وتوفي في سن 46، ومع ذلك تميز بكثرة وغزارة إنتاجه من الكتب والتأليف، حيث لا يخلو بيت مسلم تقريبا من إحدى مؤلفاته. حتى قيل أنه لو وزعت جميع كتاباته التي كتبها على أيام حياته يوما لكان يكتب في اليوم 40 صفحة. متخيل بيكتب في اليوم 40 صفحة مع أنه بدأ الكتابة من سن 30 لسن 46، بس 16 سنة بس. مين بقى هذا الشخص؟ إنه الإمام يحيى بن شرف النووي. ازاي قدر الامام النووي في 16 سنة بس يألف ويكتب كل الكتب ديت ويسبق كل فقهاء زمانه؟ لما قرأت في سيرة الامام النووي لقيته كان بيعمل حاجة مميزة جدا، وكان اشتهر بهذا الشيء اللي بيعمله. فكان علمه تحصيلا وتحصيله علما. يعني ايه؟ يعني كان بيذاكر علشان يشرح او بيألف علشان يتعلم وبيتعلم علشان يألف. متخيل؟ يعني الحاجة اللي بيذاكرها دي بيكون هيشرحها فيما بعد او هيكتبها او هيفهمها، وكان بيكتبها علشان يفهمها، وكان بيفهمها عشان يكتبها. مثال تاني صديقي العزيز، طبعا انا قارئ ومحب للكتب منذ فترة كبيرة جدا، تقريبا اكثر من 6 سنين، ومع ذلك كنت احيانا باجي احاول افتكر اللي انا قرأته في كتاب معين حد يسألني عليه الاقي نفسي فاكر سطور عناوين كلمات بسيطة فقط اللي انا فاكرها. طيب راحت فين كل اللي انا قرأته مع اني كنت بقرأ بتمعن وتركيز؟ هو موجود في الذاكرة، بس موجود ممكن في الذاكرة العميقة جدا، وعشان استرجعه ممكن محتاج ان انا ارجع اقرأه تاني. مؤخرا لقيت نفسي ان انا بسترجع المعلومات بصورة اكبر واسرع. لقيت نفسي ان انا بستخدم المعلومات دي في المواقف اليومية اثناء الكلام مع احد الاشخاص، بجيب المعلومة على طول من اي كتاب قرأته بسرعة. ايه اللي حصل؟ اللي حصل حاجة واحدة بس، ان انا بقيت استخدم اللي انا قرأته وبقيت استخدم اللي انا تعلمته من الكتب والقراءة في الشرح، بستخدمه في الفيديوهات، بستخدمه في الافكار اللي انا بعرضها من خلال الفيديوهات. فاتأكدت ان الطريقة ديت فعلا هي اسهل واسرع طرق التعلم. علشان كده لو حابب تتعلم وتتقن اي شيء مهما كان، علم هذا الشيء لغيرك. يعني بكل بساطة انت هتفهم الحاجة ديت، وبعد ما تفهمها هتروح تشرحها
لغيرك، حد محتاج او غير محتاج هتروح تشرحها لغيرك، واكثر حد هيكون مستفيد من الشرح دوت انت، لان بعد ما تشرحها المعلومة بشكل او باخر بتثبت في دماغك جدا. لكن في سؤال هنا هيخطر على بالنا، وده بيحصل لي ساعات، ان انا اصلا لو مش فاهم المعلومة اعمل ايه؟ احيانا كده وانا بقرأ المعلومة او وانا بذاكر الدرس انا مش فاهم الدرس اساسا، وبوصل عند حيطة سد، انا مش فاهم اعمل ايه، مش قادر افهم، واقعد احاول واعصر دماغي واركز، ومهما اركز انا مش فاهم. في الحقيقة صديقي العزيز ديت مشكلة أو تأثير اسمه installing effect. التأثير ده بيحصل لنا لما بنحاول نحل أو بنحاول نتعامل مع مشكلة أول مرة نقابلها في حياتنا، فبنحاول إن احنا نستخدم الحلول اللي احنا عارفينها على المشكلة ديت، والمشكلة بتكون إن احنا مهما ركزنا أو مهما حاولنا التركيز المشكلة ديت ما بتتحلش، بالعكس بتزداد سوءا. بتقول باربرا اوكري في كتاب A Mind for Numbers ان الانسان بيفكر بطريقتين، الطريقه الاولى فوكس مود والطريقه الثانيه ديفيوز مود. الفوكس مود هي اللي بنكون مركزين فيها اثناء حل المشكله، الطريقه دي اللي احنا بنحاول نعصر دماغنا عشان نحل المشكله، وبنحاول نبذل كل جهدنا عشان نحل هذه المشكله. بتقول باربرا مع ان في طريقه الفوكس مود يزداد نشاط المخ، لكن مع ذلك تنشا ظاهره الانسلينج افكت او عدم قدره الانسان على حل المشكله، وان الانسان في الحاله دي بيكون محتاج يفكر بطريقه الديفيوز مود او طريقه الانتشار. الطريقه دي اللي بيكون الانسان حرفيا مش مركز في اي حاجه اطلاقا، بيكون قاعد كده شارد الذهن باصص في السماء، بيعمل اي حاجه كده روتينيه، زي ان هو مثلا بينظف، بيكنس، بيعمل اكل، رايح الجيم، بيتمشى في الطريق، بيمارس رياضه. في الوضع ده ساعتها ممكن الانسان يقدر يوصل لحل المشكله اللي هو اوريدي اثارها داخل عقله، اثار التساؤل داخل عقله، فبالتالي بعد كده يقدر ان هو يحل المشكله دي. والله يا جماعه انا حتى قبل ما اقرا كتاب A Mind for Numbers دوت كنت بستخدم الطريقه دي. دايما لما يكون عندي اي حاجه عايز احضر لها كويس او عايز اذاكرها وعايز افهمها، دايما كنت بحاول اقسمها على مرحلتين او يومين، المهم تكون جزئين. الجزء الاول ان انا امسك الحاجه دي واذاكرها كلها مره واحده، حتى لو كان فيها حاجات مش فاهمها عادي بعمل لها سكيب، اقول كده كده بكره وانا بذاكر مره تاني هفهمها. والغريب ان انا بعد ما كنت بكون مش فاهم الحاجه دي واروح بقى افصل انام مثلا او اروح العب رياضه او اروح اعمل اي حاجه، بلاقي الحلول بتيجي في دماغي ساعتها، بلاقي الحاجه اللي كانت صعبه او القانون اللي انا ما كنتش فاهمه لا ابتديت افهمه. حتى الافكار الابداعيه اللي انا كنت اعملها هنا في بعض الفيديوهات، في افكار حلوه كده وفي طبعا فيديوهات تانية فيها افكار عاديه يعني، لكن الافكار الحلوه اللي هي قويه ديت كان دايما بتجيلي في الاوقات اللي انا بكون في حاله الديفيوز فيها، حاله عدم التفكير، حاله زي ما بنقول كده الانتشار، ان دماغ الانسان حرفيا مش مركز على اي حاجه او مركز على كل حاجه الا الحاجه اللي هو لقى لها حل، الحاجه اللي هي اساسا فيها مشكله. تيجي بقى بعد كل ده ست باربرا تشرح زي اللي انا قلته بالظبط، تقول لك طبعا ممكن هي تكون شرحها الاول بس انا ما كنتش اعرف، تقول يا جماعه انت لازم في حياتك تفكر بطريقتين، طريقه الديفيوز وطريقه الفوكست. في الاول هتبتدي تحاول تذاكر او تحاول تفهم اللي انت عايز تفهمه بطريقه الفوكست خلاص، وتقرا الدرس كله. بعد كده لو في حاجه جزء مش فاهمه سيبه خالص، وقوم بقى اعمل اعمال روتينيه، قوم مارس الرياضه، قوم تامل، نام، خد القسط الراحه من النوم، وبعد كده هتلاقي دماغك لوحده من خلال طريقه الديفيوزن او طريقه الانتشار، الديفيوز، من خلال طريقه الديفيوز هتلاقي ان هو فهم الحاجه ديت. وبتنصح الكاتبه في الكتاب A Mind for Numbers انك انت لو عايز توصل لطريقه الديفيوز لازم تتبع بعض الخطوات، يا اما هتمارس الرياضه البسيطه او تروح الجيم تمارس رياضه او حتى المشي، يا اما هتعمل اعمال روتينيه، اعمال ملهاش اي علاقه، اعمال ما بتاخدش منك اي جهد، زي ان انت مثلا هتنظف، هتكوي الملابس، هتغسل، هتعمل اكل، حتى الاعمال الروتينيه العاديه. والحاجه الثالثه ان انت هتقوم بالتامل او اخذ قسط من الراحه او النوم. يبقى انت عشان توصل لحاله ديفيوز هتعمل احدى هذه الطرق. وهنا صديقي عزيز تكون اتعلمت فعلا اسهل واسرع طريقه لتعلم وفهم اي شيء، وتقدر تجرب الطريقه دي في حياتك دلوقتي حالا. نشوف اي حاجه حابب تتعلمها ويذاكرها وروح اشرحها لغيرك، ولو فيها جزء بسيط مش فاهمه سيبه ومارس بعض الاعمال الروتينيه او الرياضه او خد قسط من الراحه واصحى، وهتلاقي نفسك تاني يوم فاهم الشيء دوت. وقول لي عن تجربتك واذا كنت قدرت فعلا تثبت المعلومه في دماغك بشكل قوي غير الاول في الكومنتات. شكرا يا صديقي العزيز على وقتك الثمين الذي يقدر بثمن. كنتم في اتوميك كايزن، لا تنسى الاشتراك واللايك عشان تدعمني وعشان يوصل المحتوى ده لكل الناس المهتمية بهذا المحتوى. في امان الله.